المصطفى وآله المستكملين شرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية تقرب الأقصى بلفظ مجازي وتبسط البذل بوعد مجازي. وتقتدي رضا بغير سخط فائقة ألفية ابن معطي وهو بسبق حائز تفضيلا مستوجب ثنائي جميلا. والله يقضي بهبة وفره وله في درجات الآخرة. والله يقضي بهبة وفره وله في درجات الآخرة. محمد هو ابن مالك أحمد رب الله خير مالك مصليا على النبي المصطفى وآله المستكملين شرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية تقرب بلفظ مجازي وتبسط البذل بوضع